السلام عليكم، مرحبا بكم في واحد الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله نديروا واحد الجولة خفيفة في القطب المالي باش تلاحظوا. المهم هنا البلاصة باش تعرفونا حنا فين، Anfa Park، الباب اللي من اللور ماشي الباب اللي من بيسيجور. تشوفوا هنايا هادي ديال الشعبي تجاري حداها. وهنايا كما تشوفوا هادو راه داكشي اللي en face معاها، الشكل ديالو كيولي سميتو ويل ستريت، فهمتي؟ واش هو السمية ديال البرج ولا غير السمية ديال الشركه؟ فهمتي؟ الشكل ديالو كيولي، شوف نزومي لكم مزيان، شوف هذا هو الشكل ديالو، ما شاء الله. en face هو مع الشعبي. هنا دابا ما غاديش نمشيو حنا على اليمين، غادي نمشيو على اليسار هكا، يعني غادي نمشيو جامعة محمد السادس للعلوم والطب، العلوم والصحة. ما شاء الله، هادي en face مع الشعبي حتى هي غادا تبارك الله. ترامواي. هذا الخط اللي تيمشي لعين دياب، يعني هذا هو اللي كتبوا عند جو القطب المالي. ما شاء الله، خط ثاني. الشكل ديالو كي ولا ما شاء الله. ديما شعل الضوء غير باش نقطعوا الجهة الاخرى ان شاء الله، نمشيو على اليسار ديالها من الجن. داكشي تبارك الله غادي مزيان الصراحة، خصوصا هادي بانت هي وهادي تقريبا. شي هادي كيديروا لها هاديك البنكه، الشركة العامة سابقا السهام حاليا. الشكل كي غادي يكون شكل هندسي زوين. ما شاء الله. هادي تبارك الله كي ولات هادي غادي تيصرعوا في هادي تقريبا بحالها بحال الشكل ديال هذاك تجاري وفوضى. هنا هاد السهام بانك كنوريكم الشكل كي غادا تكون، الشكل كي غادا تكون في الاخير ان شاء الله. الشكل ديالها زوين. واو، المساحة ديالها كبيرة شوية. هادي هي الاخر ديال البنك، وهادوك حدا هادوك ماي واي، هادوك كملوا شحال. هادي هي اللي قلت لكم تتشبه. تجاري وفا بنك. سير. هذا راه من الابراج هما العالي. هذا سميتو سكاي شوف. شا ماي واي. شا هذاك ما عرفناش شنو هي. بان لي انا بحال الشكل ديالها زعما ماشي ديال البيروات. شي ها هو هاد البرج هذا تبارك الله، ما يمكنش لك تمشي، راه غادي يكون الشكل ديالو واعر، غير باش حدا واحد الواحد حتى هو واعر. يعني نجيبوكم لهاد الابراج الجداد اللي الشكل ديالهم زوين، وعير باش حداه هذا، وعير باش من وراه داكشي اللي من وراه راه كاع ما تشوفو دابا حتى تيكمل. وكاين هذا كما تشوفو، هذا صغيرة ولكن راه الشي ها هو سكاي تور، ولكن واش هذا ولا هذا؟ حيت ما بان لي هذا هو اللي غيكون سكاي، ربما حتى هذاك اللي حداه تابع ليه. هذا لا، هذا شيفت، هذا سميتو شيفت، هو باقي ما علاش هذا الشيء. الشكل ديالو كيكون، نتمنى اننا يبان لكم ان شاء الله. هذا الشيء اللي كاين اخوان، فيديو خفيف ظريف، مرة مرة بحال ما هكا تبان لنا الاشغال بدات تتطور اكثر، نحاولوا نجي ونديروا لكم فيديو. هذا راه شارع المتحف، غادي تلقاو الجولة ديالو في القناة الاولى. هادشي اللي كاين اخوان، نحاولوا حنا نزربوا. المهم هنايا غادي تنتهي الجولة ديالنا، ما تنساوش واحد لايك، الله يعاون.